بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. هذا من تتمة وصية لقمان الذي آتاه الله تبارك وتعالى الحكمة لابنه. أوصاه أولا بأن لا يشرك بالله، قال: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ثم بين له علم الله تبارك وتعالى، سمعه وبصره سبحانه وتعالى بكل شيء. قال له: يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. ثم قال له: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر. وقد ذكرنا في الدرس السابق أن الله تبارك وتعالى أوصى عباده سبحانه وتعالى بالوالدين بعد الإيمان به سبحانه وتعالى. قال: وصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وذكرنا أن هذا من كلام الله تبارك وتعالى، وجعله الله تبارك وتعالى ضمن هذه الوصية ليبين سبحانه وتعالى أن حق الوالدين يأتي بعد حقه سبحانه وتعالى. لقمان لم يقل لابنه، لم يوصيه بالوالدين حتى لا يكون هذا وصية بنفسه، أمره بأن يطيعه وأن لا يعصاه وأن يبره ونحو ذلك، حتى تكون وصيته كأن وصيته لابنه خالية من الغرض. وقد وضعها الله تبارك وتعالى هنا لتكون وصية كاملة للناس جميعا، أنه حق الله تبارك وتعالى ثم حق الوالدين ثم ماذا يصنع الإنسان إذا كان والديه على غير الدين. ثم تتمة كلام لقمان عليه السلام، قال: يا بني أقم الصلاة، أي أديها على وجه الأكمل، وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك، إما في سبيل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر فإن هذا لا بد أن يؤذى من يتعرض لذلك، أو اصبر على ما أصابك في كل الأمور، سواء كان من جراء الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أو ما أصابك من أي مصيبة تكون من الأحداث التي يجريها الله تبارك وتعالى على العباد، ونبلوكم بالشر والخير فتنة، أو اصبر على ما أصابك من أي ضر، أي مشقة، أي عمل، أي تكليف فيه لله تبارك وتعالى أمر، يجب أن تصبر على كل ما يعتورك ومما يصيبك. واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور، من الأمور المعزومة، التي عزمها الله تبارك وتعالى بمعنى أوجبها الله عز وجل. ثم قال له: ولا تصعر خدك للناس. الصعر أصله مرض يصيب الإبل، يأتيها مرض في العنق فيقوم يلتوي عنق البعير ويصبح يسير بناحية واحدة. فتصعر خدك للناس، تمله كبرا وعجبا. هذا فعل المتكبر، فإنه يشيح بوجهه ويميل بوجهه عن الناس، ازدراء أو احتقارا لهم واستصغارا لهم. ولا تصعر خدك للناس، تمله كبرا وتعاليا عليهم. ولا تمشي في الأرض مرحا،
إن الله لا يحب كل مختال فخور ولا تمشي في الأرض مرحا. المرح المختال بنفسه، المعجب بنفسه. فمشية المتكبر المعجب بنفسه، والله تبارك وتعالى يكره هذا، يكره الكبر، كما جاء في الحديث: بينما رجل ممن كان قبلكم يمشي مرجلا رأسه مسبلا إزاره تعجبه نفسه إذ خسف الله به الأرض فهو يتجلجل فيها إلى يوم القيامة. فالكبر والعجب، عجب الإنسان بنفسه وما لديه، إما بجماله أو بشعره أو بلباسه أو بنحو ذلك مما يتكبر به الناس ويفتخر به الناس، أمر لا يحبه الله. لا يحب الله تبارك وتعالى أهل العجب، ولا يحب أهل الكبر على الآخرين. بطر الحق وغمط الناس احتقاره. قال له: ولا تمشي في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال في نفسه أو في مشيته فخور بنفسه وما لديه. ثم قال له: واقصد في مشيك. المشي يجب أن يكون قصد. القصد هو الاعتدال، يعني ليكن مشيك معتدلا، يعني لا تسير بسرعة سير الخفيف السفيه، ولا تسير متماوتا متباطئا مشية الثقيل المتماوت، بل ليكن مشيك معتدلا، مشيك معتدلا. وقد وصف مشية النبي صلى الله عليه وسلم فقال: كان يمشي يعني كأنه يتقلع تقلعا، وينصب في مشيته، يحني ظهره وينصب. يقول بعض الصحابة: كنا يعني نجهد عندما يعني يجار النبي في المشي صلوات الله والسلام عليه. واقصد في مشيك واغضض من صوتك. الغض التنقيص، يعني أنقص من صوتك، لا تجهر عاليا بصوتك، اغضض من صوتك منه. إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صوت الحمار نهيقه مزعج، أزعج أصوات التي تنبعث من أي شيء هو صوت يعني الحمار، وهو صوت في إزعاجه ونكارته من يعني علوه فقال له: لا تتشبه يعني كأن الذي يرفع صوته على هذا النحو فيزعج من حوله بغير داع، كأنه تشبه بهذا يعني الصوت المنكر من هذا الحيوان. وصية عظيمة جدا التي أوصى بها يعني لقمان ابنه، وبتدرجها على هذا النحو: حق الله تبارك وتعالى أولا ومراقبته سبحانه وتعالى، والعلم أنه لا يخفى عليه شيء، والنهي عن كل شرك. وهذا خلاص النجاة من بالخروج من الشرك تكون النجاة من أعظم الشرور. وبتوحيد الله تبارك وتعالى والإيمان به وحده سبحانه وتعالى وعبادته وحده يكون الإنسان قد حصل وقد أدرك أفضل وأشرف الغايات والأهداف. ثم بعد ذلك بالعناية بالوالدين وصحبتهما صحبة طيبة، وتقديم الأم في حسن الصحبة على الأب لما لها. هذا يأتي بعد ذلك أمر عظيم جدا. ثم بعد ذلك يعني إقامة الصلاة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والصبر على الأحداث، ثم البعد عن الكبر والعجب والاختيال والفخر، وكذلك حسن يعني أن يكون الإنسان حسنا في مشيته، يعني حسنا في كلامه. هذا بهذه الشمول يعني كأنه أهداه صفوة الأخلاق الفاضلة، وأعطاه منهج الطريق السليم الصراط المستقيم إلى الله تبارك وتعالى بهذه الكلمات يعني المعدودات التي تتجلى فيها يعني الحكمة التي أعطاها الله تبارك وتعالى لهذا العبد الصالح. جاءت هنا وصية لقمان لابنه: ولقد آتينا لقمان الحكمة، في معرض بيان الله تبارك وتعالى ألوهيته سبحانه وتعالى وربوبيته، وأنه وحده المستحق للعبادة لا ما يعبد من دون الله تبارك وتعالى. هذا خلق الله بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى يعني آياته في الكون.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله، فأروني ماذا خلق الذين من دونه ممن تعبدونهم من دون الله. قال جل وعلا: بل الظالمون في ضلال مبين. ثم ذكر الله تبارك وتعالى وصية لقمان، ثم بعد ذلك عود إلى بيان آيات الله تبارك وتعالى في الكون وموقف الكافر من هذه الآيات. قال جل وعلا: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ألم تروا يعني أيها المخاطبون أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض، وذلك أنها من خلقه سبحانه وتعالى. والتسخير التذليل، فتسخير ما في السماوات من سحاب يمر مسخر مذلل، والسحاب المسخر بين السماء والأرض ذلله الله تبارك وتعالى. فالله تبارك وتعالى هو الذي يثيره بالرياح، وهذه الرياح تحمله وتوزعه على هذه الأرض ويسقط به المطر، أمر لا يعني يتكلفه الناس، وإنما هذا من تسخير الله، ولا قدرة لأحد على أن يصنع هذا. ما في أحد من يعني في الوجود كله إلا الله سبحانه وتعالى هو الذي له القدرة على أن يفعل هذا الفعل ويسخر لنا السحاب في السماء على هذا النحو. ثم ما بعد هذا سخر لنا هذه الشمس العظيمة التي تشرق علينا بها حياتنا، سخر لنا القمر. فهذه ما في السماوات من هذه الأجرام، النجوم، السحاب المسخر بين السماء والأرض، كل هذا الله تبارك وتعالى هذا بتسخيره سبحانه وتعالى. ثم في أمور نعلمها وأمور لا نعلمها. الآن علم البشر من هذا التسخير أن هناك في هذه الغلاف الذي يغلف هذه الأرض هناك غلاف واقي، حصن واقي لهذه الأرض يمنعها من اختراق الأشعة يعني التي تسير في هذا الكون. وهذه الأشعة لو أنها تنفذ إلى هذه الأرض لا أحرقت ودمرت من فيها. بل هذا الغلاف الذي يسمونه غلاف الأوزون لو أنه ثقب منه مثل رأس الدبوس فقط ليدخل منه هذه الأشعة الكونية لأتلفت على الناس معيشهم، ولما استطاع الناس أن يعيشوا يعني في هذه الأرض. تسخير، هذا تسخير الله تبارك وتعالى سخر هذا الغلاف كذلك، يعني حصن الأرض من هذه الشهب التي تأتيها. لننظر إلى أي كوكب من هذه الكواكب الموجودة حولنا من مجموعتنا نحن المجموعة الشمسية، ونرى كم عليها من نزول الشهب وكم فيها من يعني فوهات البراكين. ما في بقعة إلا وفيها يعني شهاب ساقط ونيزك ساقط عليها. لو أن الأرض على هذا النحو وهي من نفس هذه المجموعة لكان ما بقي عليها يعني ممن على ظهرها أحد يعني الآن باقي. فهذا من تسخير الله تبارك وتعالى والتذليل. لم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض، مسخر مذلل. هذا البحر الذي هو 3/4 اليابسة سخره الله تبارك وتعالى للإنسان. سخره أولا، هذه مزرعته، مزرعة الطعام، أكبر مزرعة كبرى للطعام في الأرض كلها هذا البحر الذي يأخذ الإنسان منه أكثر من ثلثي طعامه. طعام الإنسان على هذه الأسماك موجودة في هذه، لا نرعاها ولا دي، إنما فقط يعني ننتشرها ونأكلها. تسخير، هذا تسخير وتذليل من الله تبارك وتعالى. تسخير البحر في أن يحمل يعني هذه سفننا ومراكبنا عليه من مكان إلى مكان. فهذا كما قال جل وعلا: وسخر البحر، وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا. سخره، ذلله، وضعه بهذا المكان، وضع له هذه القوانين ليكون مذل هذا الإنسان، لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر تبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. فهذا تذليل وتسخير البحر. اليابسة سخرها الله تبارك وتعالى وذللها. انظر هذه الأرض مسخرة مذللة، فهي أولا ممهدة
لحياة الإنسان. لم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا تكفتكم ترعاكم. أحياء تكفتنا، هي أمنا الرؤوم، نختبئ فيها، نبني فيها مساكننا، نعمل فيها، نجلس فيها. ثم إذا متنا كذلك تحتضننا. الأرض عندما نموت أمنا تحتضننا وتعيد أجسامنا إلى حالته الأولى مرة ثانية. ولو أنها تلفظنا، لو كانت الأرض تلفظ الموتى ولا تقبلهم ولا ديت، لكان الآن انظر هذه الأموات الذين ماتوا كل هذه المدة متكدسون على على ظاهر الأرض ولا تقبلهم الأرض، لما كانت هناك حياة في هذه الأرض. فالله سخر الأرض وقال منها حياتكم وفيها منها نخرجكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. سخر الأرض فهذا. فالله هو الذي جعل هذا. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء كفاتا لكم أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات. هذا تسخير من الله تبارك وتعالى أن يأتي بهذه الجبال ويضعها في أماكنها على هذا النحو لتشتد بها الأرض وتسير سيرها في سكون وفي هدوء لا يحس. ضع أمامك في أي مكان في الأرض كوب من الماء، وانظر هل يهتز يميل مع هذه السرعة الهائلة التي تسير بها الأرض. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء، إنه خبير بما تفعلون. فهذا فعل الله تبارك وتعالى، تسخير الجبال، تسخير الأرض لتخرج لنا هذا الزرع. الله سخرها على هذا النحو، ينزل عليها المطر تهتز تربو تخرج. هذا تسخير. سخر لنا ما في الأرض من هذا الحيوان، بهيمة الأنعام مسخرة. لو كان الأمر جعل الله تبارك وتعالى هذه بهائم الأنعام وحشية لكان هذا حياتنا في غاية الصعوبة. أي أن لنا أن نصطاد الثيران المتوحشة والجمل إذا كان متوحشا والغنم إذا كانت متوحشة، يصبح حياتنا شقاء. لكن الله تبارك وتعالى ذللها لنا. ترى هذا الجمل بجسمه العظيم يأخذه طفل صغير ثم ينيخه على الصخر وينيخ ويركبه ويقوم به ويضربه بعصا ويسيره ويضع الناف على رقبته ويسخره ذي جيء وذهاب. يكون طفل صغير جنب هذا البعير الكبير ويخليه يسقي به الماء. تسخير عظيم جدا. ويقتاده الإنسان ويشوف البعير، يشوف في المجزرة وفي المسلخ أخواته وإخوانه يذبحون ويبقى ذليل ويصرخ فقط لمجرد رؤية السكين ويذبح. هذا تسخير من الله تبارك وتعالى. فهذا تسخير هذه الأنعام للإنسان ليصنع بها هذا الصنيع ويفعل بها هذا ويأكلها، يأكل لحمها، يشرب حليبها. انظر تأتي البقرة مسخرة مذللة. هذا الحيوان لو كان وحشي أن لنا أن نحصل على كوب من حليبها إذا كانت متوحشة لكن الله تبارك وتعالى ذللها. نقودها، نأتي إليها بالدر نحلبها. يأتي العامل يضع ماكينة الدر فيها وهي صامدة ساكنة هادئة. بل الآن أصبحت تقف بالسرة، تقف الطابور، بقرة وراء بقرة وراء بقرة وراء بقرة، عامل واحد يوقفهم 100-200 بقرة يوقفها، ثم يدخلها إلى الآلة لتحليبها، ثم إذا انتهت من هذا تخرج بنفسها. تذليل. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. الشيء السابق هو التام الذي لا يترك خلل. أسبغ عليكم نعمه أنه أتمها من جميع الجوانب، من كل ناحية. نعمه إنعامه وإفضاله سبحانه وتعالى، بركاته وخيراته سبحانه وتعالى، ظاهرة لكم وباطنة لا تعلموها.
فنعم ظاهرة تظهر ونعلمها، وفي نعم خفية باطنة، وهذه لا يمكن عدها ولا حصرها، لا حصر النعم الظاهرة ولا حصر النعم الباطنة. الإنسان ينام وهناك هذا جسم الإنسان ديت فيه نعم في هذا الإنسان تقوم عنه بديت، منظم للقلب ينظمه، عمل للخلايا تعمل وتشتغل، عمل للأمعاء والبطن والمعدة تشتغل وتعمل، عمل للكلى تعمل وتصفي وتتخلص من الديت. والإنسان في النوم، وكذلك الإنسان في اليقظة لا ينظم شيئا من ذلك، ما يعمل الإنسان هذه شيء من ذلك. تهاجمه يعني الجراثيم والأعداء، وهناك جهاز مناعة، جيش كامل مستعد يلتقي بهؤلاء الأعداء ويصارع فيهم. ثم إذا جاء شحنة أكبر وعدد أكبر من الأعداء يقوم هناك فيه تداعي بين هذا النظام الذي يقوم يفرز يخلق جنود جدد ليهاجموا هذا المرض. أمور عظيمة جدا ما لا تسعها مجلدات من النعم الباطنة في كل جزئية من جزئيات هذه الحياة. نعم من نعم الله تبارك وتعالى يعني أنعم بها على خلقه، وأنعم وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ثم قال جل وعلا: ومن الناس أي ناسا من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. يجادل في الله، يجادل حتى في وجوده، يقول لا وجود لإله خارج هذا العالم المشاهد، ما في ديت. هذا العالم أوجد نفسه بنفسه لنفسه دون هدف ودون غاية، أمر خارج عن يعني أي منطوق عقلي. كيف يكون هذا العالم دقيق الصنع المحكم قد أوجد نفسه بغير موجد، بنفسه بلا موجد؟ كيف يكون هذا؟ أمر يستحيل أن توجد يعني ذرة بدون أن تكون موجد. بيضة كيف توجد هذه بدون موجد، بدون هذا النظام المحكم في كل ذرة من ذرات هذا الوجود؟ فأولم يجادلون في وجود الله، يجادلون في يؤمنون ببعض صفات الله ويكفرون بالبعض الآخر. بعض الناس يؤمن بوجوده ولكنه يعطله سبحانه وتعالى عن صفاته، يعطله عن سمعه وعن بصره، يعطله عن تشريعه، أنه سبحانه وتعالى لا يشرع ولا يرتضي لعباده ما يشاءون، بل العباد هم أحرار في أن يصنعوا لأنفسهم ما يشاءون وأن يأخذوا ما يشاءون ويتركوا ما يشاءون. سبحان الله، يخلق الله تبارك وتعالى هذا الخلق ويخليه، وكل إنسان حتى من أعدائه يقوم يفعل ما يشاء ويشرع ما يشاء، ثم لا يكون لهذا الرب سبحانه وتعالى فعل. ثم الله يخلق هذا الخلق ولا إرادة له ولا غاية له ولا هدف له من هذا الخلق إلا أن يخليه ويسيبه على هذا النحو. تعالى الله عن ذلك. فحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. يستحيل أن يكون هناك رب الذي خلق هذا الخلق يخليه على هذا النحو. كذلك من الناس من يجادل في الله، يؤمن بأن الله تبارك وتعالى هو خالق السماوات والأرض، خالق الخلق، لكن لا بعث ولا نشور، ولا يستطيع أن يعيد هذه الأجساد إذا فنيت وبليت في هذه الأرض مرة ثانية، كما كان مشرك العرب يعتقدون هذا، ومن يماثلهم ممن يسمون بالدهريين الذين يؤمنون بأنه دهر. ما هي يقول لك إلا أرحام تدفع وأرض تبلع، بس ما في إحنا بين رحم يدفع الجنين خارجا، هذه ولادة، وأرض تبلع هذا، والإنسان بينها يفعل ما يشاء ويدع ما يشاء، لا حساب ولا حكومة ولا رب قد يعني خلق هذا ودبره. تعالى الله سبحانه وتعالى عن ذلك علوا كبيرا. فمن الناس من يجادل في الله بغير علم، لا علم له بهذا ولا هداية ولا كتاب منير، لا عنده علم بهذا الذي يقوله، وإنما يقوله بالظن والتخمين والحكم بديت.
يقول لك نظرنا ولم نرى الله، خلاص إذن هو غير موجود. سبحان الله. أنت الموجود من الوجود الحسي القائم لا نعلمه، بل وجود يعني فيه وجود أقرب لنا من كل شيء لا نعلمه. وجود الروح التي فينا والتي بها حياتنا وقيامنا وكذا لا نعلمه كيف وجوده، فكيف ننكر من لا يعني من لا نراه؟ الروح لا نراها، ننكرها. كل يوم نرى أبعاد أخرى من هذا الكون لا نراه. فكم الناس حتى في هذه الدائرة الشمسية التي نحن فيها أنكروا وجود كواكب أخرى، ثم يكتشفون أن هناك كواكب أخرى. مجرد الجهل لا يكون علما. الجهل بالوجود ليس بعلم، فهؤلاء يجادلون في الله بغير علم ولا هدى، ما عندهم هداية وإنما هم في الضلال ويعتقدون هذا. ولا كتاب منير، كتاب يحمل العلم والهدى منير واضح بين، يكون كتاب من الله تبارك وتعالى، فهم إنما يحكمون بالظنون والتخاريف، لا علم لهم، ويجادلون في الله سبحانه وتعالى. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله، إذا قيل لهؤلاء المجادلين بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير اتبعوا ما أنزل الله، هذا هو الذي أنزله الله، وهذا الكتاب المنير، وهذا العلم، وهذا الذي قامت أدلته. اتبعوا ما أنزل الله، قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا. فهذا جوابه، أن ما عندهم جواب في رفض الطريق المستنير ما أنزله الله تبارك وتعالى والكتاب المستبين، إلا أن يقولوا لا نتبع ما وجدنا عليه آباءنا. وهل قال جل وعلا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير؟ مجرد أن يكون هذا الفعل قد سبق إليه الآباء وفعلوه ليس علما وليس هدى. ممكن أن يكونوا هؤلاء الآباء على ضلال ضالين، فكيف يتبع يعني الأب إذا كان في ضلاله؟ لا بد أن يكون لا يتبع الآباء إلا إذا كانوا على هدى وعلى نور وعلى بيان. قال جل وعلا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير، يعني فيتبعونه. هذه دعوة الشيطان. الآباء كانوا على دين الشيطان الذي دعاهم إلى الشرك والكفر، فاتبعوه وسار الآباء على هذا النحو. فأنت إذا سرت وراء هؤلاء الآباء لا تتبع الآباء، يعني لأنهم الآباء هم متبعون للشيطان، فأنت في النهاية تابع للشيطان، والشيطان إنما يدعو من يدعوه إلى عذاب السعير. هذه خطة الشيطان، خطته من البداية وعزمه من البداية على هذا الإنسان أن يضله وأن يأتي به إلى النار التي يعلم أنها مصيره، ولذلك لا يريد أن يدخلها وحده، يريد أن يدخل ما يستطيع من يعني ذرية آدم. وقد قال لله تبارك وتعالى أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. قالوا إذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه فتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. فالشيطان عدو وهو يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. فالله يقول لهؤلاء الذين قالوا بس احنا نتبع ما عليه آباءنا، قال جل وعلا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. آباؤكم كانوا تابعين للشيطان، ملتهم وكفرهم وشركهم الذي كانوا فيه إنما هم كانوا فيه تبع للشيطان، الشيطان قائدهم. فإذا كان الشيطان قد قاد آباءكم وأنتم سرتم خلف هؤلاء الآباء فإنكم بالضرورة سائرون خلف الشيطان. وإلى أين؟ إلى عذاب السعير، العذاب المشتعل الذي لا يخبو قط بل يظل مشتعلا اشتعالا لا نهاية له. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية. نقف هنا وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.